السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في هذا البث المباشر. هذا البث المباشر الذي سأتحدث فيه عن علاقتي بالسوسيولوجيا وعن التجربة التي خضتها منذ بضعة أشهر في القراءات في مجال السوسيولوجيا، وكيف كانت نظرتي إلى السوسيولوجيا وكيف أصبحت، وما الذي تغير بعد أن بدأت قراءة الكتب السوسيولوجية. طبعا طرحت سؤالا على هذه المجموعة، وهو: هل السوسيولوجيا جبل صعب لا يمكن صعوده؟ ما هي تصوراتكم؟ كل واحد منا يطرح تساؤلات حول نفسه. كيف يتصور السوسيولوجيا؟ هل يتصورها صعبة أم سهلة أم ماذا؟ طيب، سوف أتقاسم معكم تجربة بسيطة. بما أنني دائما أسعى إلى التقاسم، وهذه منهجيتي في الحياة. أنا تعلمت في حياتي عن طريق التقاسم وعن طريق النقاشات والاستفادة من الآخر. دوما أناقش مع الناس، أستفيد منهم، والبعض يقترح علي كتب وأقرأها إلى آخره، وأتناقش مع محتويات الكتب مع أناس. بهذه الطريقة أعيش وأتعلم دائما ودوما. هذه هي منهجيتي. وحتى مسألة أخرى هي دائما عندما أتعلم شيئا ما أتقاسمه مع الناس، سواء عن طريق الكتابة أو عن طريق الفيديوهات إلى آخره، لا أكترث إلى الناس وإلى آرائهم. أنا أعرف أن البعض ينزعج عندما يراني أتحدث، وينزعج عندما يراني أكتب. وبطبيعة الحال هناك بعض الناس الذين ينزعجون، الذين لا يحبون الناس عندما تتكلم وتنشر وتكتب وغيرها. فيجب عليكم أن تثقوا في أنفسكم عندما تريدون أن تفعلوا أي شيء في حياتكم. طبعا فقط هذه كانت إشارة. إذن سوف أتحدث لكم عن علاقتي بالسوسيولوجيا وكيف تغيرت نظرتي إلى السوسيولوجيا. أنا درست في المغرب الجغرافيا في البداية، والجغرافيا ليس لها علاقة بالسوسيولوجيا بشكل مباشر. ثم عندما أتيت إلى فرنسا درست علوم التربية، سيونس دو ليدوكاسيون باللغة الفرنسية. وعندما درست سيونس دو ليدوكاسيون باللغة الفرنسية درست بالضبط علوم اللعب. وعلوم اللعب التي درستها في فرنسا، سيونس دو جو، درسناها بمنطق سوسيولوجي. لكن هل كنت أفهم السوسيولوجيا؟ هل كنت أفهم السوسيولوجيا عندما درست علوم اللعب بمناهج سوسيولوجية؟ هل كنت أفهم السوسيولوجيا عندما درست بعض المواد التي كانت مواد سوسيولوجيا؟ مثلا هنا في فرنسا درسنا بعض المواد من قبيل لا سوسيولوجي دو لا فامي، سوسيولوجيا الأسرة. درسنا مثلا مادة حول لا سوسيولوجي دو جوناس، سوسيولوجيا الشباب. درسنا بعض المواد السوسيولوجية. لكن هل كنت أفهم السوسيولوجيا بشكل جيد؟ لا، لم أكن أفهم السوسيولوجيا. وأعتقد أن العديد من الطلبة الذين يدرسون الآن في الجامعات سواء في فرنسا أو في المغرب ما يزالون لا يفهموا معنى السوسيولوجيا، رغم أنهم يدرسون في الجامعة. لكن ما تزال بالنسبة إليهم السوسيولوجيا شيء غامض وصعب جدا، ولا يمكن لهم حتى أن يقترحوا مواضيع سوسيولوجية، بل أن يتقنوا المناهج والنظريات وغيرها. إذن سوف أحدثكم عن تجربتي. إذن في البداية تجربتي مع السوسيولوجيا وعلاقتي بالسوسيولوجيا. بما أنني متخصص في مجال علوم التربية، وبما أنني مدرس، فأنا أهتم بمجال علوم التربية. وكنت أرتاد مكتبة هنا في فرنسا لشراء بعض الكتب، وكنت أتوجه إلى سوسيولوجيا التربية. كنت دائما عندما أدخل المكتبة أتوجه نحو سوسيولوجيا التربية وأشتري كتبا في سوسيولوجيا التربية. وعندي كتب كثيرة حول سوسيولوجيا التربية، الكثير منها لم أقرأه بعد وبعضها قرأته. وإن شاء الله تعالى عندما سأقرأ كتب سوسيولوجيا التربية سأتقاسم معكم محتوياتها، لكن حاليا تركيزي هو على السوسيولوجيا العامة. إذن عندما كنت أدخل إلى المكتبة أبحث عن كتب سوسيولوجيا التربية، ولم أكن أفهم السوسيولوجيا بشكل جيد. لكن بعد ذلك بدأت أذهب إلى السوسيولوجيا العامة. بدأت أرى كتب مثلا من قبيل كتب بيير بورديو، كتب مثلا ماكس فيبر وغيرها، إيميل دوركيم. بدأت أبحث، واقتنيت كتابا في البداية، وهو كتاب Les étapes de la pensée sociologique، مراحل الفكر السوسيولوجي لغايمون أهون. بدأت قراءة هذا الكتاب،
بدأت قراءة هذا الكتاب وقرأته كاملا، وفهمت شيئا ما معنى السوسيولوجيا عن طريق حديثه عن مجموعة من السوسيولوجيين الكبار. تحدث هو بدأ في البداية بمونتسكيو، تحدث عن ماكس فيبر، عن كارل ماركس، عن أليكسي دو توكفيل، وعن فيلفريدو باريتو وغيره. إذن تحدث عن 7 سوسيولوجيين كبار من السوسيولوجيين الكلاسيكيين الكبار. إذن بعد أن قرأت لي غايمون أغون مراحل الفكر السوسيولوجي، بدأت أهتم أكثر فأكثر بالكتب التي تتحدث عن السوسيولوجيا بصفة عامة، عن النظرية السوسيولوجية. ومنه فكان أحد الأساتذة الجزائريين قد شارك بعض الكتب حول النظرية في علم الاجتماع، وكان بعض الأساتذة يقومون يعني بفيديوهات لشرح النظرية في علم الاجتماع، كنت أتابعهم، ومن ثم بدأت أقرأ كتب حول النظرية في علم الاجتماع. قرأت كتاب مجموعة من الكتب حول النظرية في علم الاجتماع، هكذا النظرية في علم الاجتماع، من بينها مثلا كتاب نظرية علم الاجتماع المعاصر للدكتور مصطفى خلف عبد الجواد. هذا الكتاب الضخم بصراحة فيه فوائد جمة، وكتاب شامل يعني في ثناياه مجموعة من المعارف والمعلومات الجيدة جدا، لا فيما يخص يعني المنهج بصفة عامة وعلاقته بالنظرية، ولا فيما يخص الاتجاهات العامة في مجال السوسيولوجيا. بطبيعة الحال يذكر العديد من المعطيات. إذن بدأت أقرأ النظرية. إذا النظرية، عندما بدأت أقرأ نظريات السوسيولوجيا، بدأت شيئا فشيئا. لا أقول أنني وصلت إلى الفهم التام، وإنما يعني هذه التجربة أتقاسمها معكم وأحاول أن أتعلم. يعني البعض ربما يعتقد، يقول لك هذا الشخص يريد فقط أن يتكلم وكذا. لا، أنا أتقاسم التجربة. تعلمت في حياتي أن أتقاسم التجربة. تعلمت من برنامج تيد إكس عندما أرى مجموعة من الناس يتقاسمون تجاربهم، وأتمنى أن يقوم أشخاص آخرون على هذه المجموعة من أساتذة وطلبة وغيرهم، أتمنى أن يقوموا بأخذ الكلمة لكي يتقاسموا معنا تجاربهم الحياتية وعلاقتهم بالسوسيولوجيا وبالفلسفة وغيره. أتمنى أن يكون هذا الأمر. فأنا عندما يعني أناقش وأخذ المبادرة، فليس معنى ذلك أنني أريد أن أحتكر الكلام، وإنما فقط أخذ المبادرة. وأتمنى أن يفعل يعني آخرون مثلي ويتكلمون ويقومون بدروس وشروحات وغيرها وقراءات وغيرها. أتمنى أن تكون هذه التجربة، يعني أتمنى أن هذه التجربة التي أقوم بها أتمنى أن يقوم بها شخص آخر، أن يقوم بها بشخص آخر، ومرحبا بكل المساهمات. إذن قلت لكم أنه عندما بدأت أقرأ النظرية السوسيولوجية، بدأت شيئا فشيئا أفهم وأدرك معنى السوسيولوجيا، علاقتها بالفلسفة. فهمت بأن السوسيولوجيا لها علاقة بالفلسفة. فهمت يعني منهج إيميل دوركهيم والفلسفة الوضعية، مثلا السوسيولوجيا الأمريكية، ماكس فيبر، كذلك بيير بورديو وغيرها. بدأت شيئا فشيئا أستوعب النظرية السوسيولوجية. وبصراحة لما بدأت أستوعب النظرية السوسيولوجية وعلاقتها بالمنهج الكمي، ومتى نستخدم المنهج الكمي ومتى نستخدم المنهج الكيفي إلى آخره، والوحدات الصغرى والوحدات الكبرى، بدأت أفهم علاقة يعني إشكالات السوسيولوجيا، مثلا المشكل الذي أو الجدال حول الذات والبناء، الجدال يعني بين الصراع بالصراعية والوظيفية وغيرها، الميكروسوسيولوجيا والماكروسوسيولوجيا وغيرها. هذه الأشياء عندما بدأت أفهمها، الآن أصبح لدي القدرة على دراسة يعني أي موضوع في أي مجال، سواء في المجال التربوي، سوسيولوجيا التربية الذي هو تخصصي، أو في مجال مثلا آخر. بدأت يعني أتعلم الفكر السوسيولوجي بهذه الطريقة. بصراحة عندما كنت في الجامعة وكنت أدرس علوم التربية، لم أكن أعرف معنى السوسيولوجيا. وتصوروا معي، درست بعض المواد السوسيولوجية ولم أكن أستوعب معنى السوسيولوجيا. درست بعض المواد السوسيولوجية وكان بعض الأساتذة يشرحون بعض المناهج، ولم أكن أفهم تلك المناهج وأصولها. لم أكن أفهم معنى السوسيولوجيا. الآن بعد أن درست يعني النظرية السوسيولوجية وعلاقتها بالمنهج وغيرها، أصبحت الرؤية عندي واضحة. وبالتالي أصبحت السوسيولوجيا يعني يمكن لنا أن نقوم بها ونفهمها بطريقة جيدة، ولم تعد ذلك الجبل الذي يصعب صعوده. لأنه بصراحة أنا لاحظت من خلال احتكاكي بمجموعة من الأساتذة ومن الدكاترة، يعني خلال هذه الفترة، خلال شهور، احتكيت بمجموعة من الأساتذة، طلبة الماستر، طلبة الدكتوراه، حتى أساتذة جامعيين وغيرهم.
بكل صراحة. بعض الأساتذة الجامعيين لهم مستوى جيد جدا، وآخرون مستواهم بصراحة مقبول إلى حد ما، إلى يعني يمكن القول أنهم أيضا لا يضبطون السوسيولوجيا. هذه صراحة يعني ملاحظتي أنا شخصيا، أن مجموعة من الطلبة الذين يعني الحاصلون على الدكتوراه وحتى من الأساتذة الجامعيين لا يفهمون السوسيولوجيا بشكل جيد. البعض نعم، بعض الأساتذة يفهمون ولديهم منهجية مميزة وفهم عميق للسوسيولوجيا، ومداخلاتهم قيمة ورائعة جدا نستفيد منها. لكن بعضهم بكل صراحة يعني عنده إشكالات. لماذا؟ من أين أتى الإشكال؟ الخلل يأتي من كون أن الإنسان يعني يدرس موضوعا، عندما يكون مثلا طالبا للدكتوراه يختار موضوعا في مجال ما، مجال سوسيولوجيا قروية، سوسيولوجيا التحضر، سوسيولوجيا تربوية وغيرها، يحاول أن يفهم منهجا ما، إذا يفهم ذلك المنهج يطبقه وكفى. عندما يصبح دكتورا وربما يصبح أستاذا جامعيا يكون يفهم فقط في ذلك المنهج. مثلا إذا طبق المنهج الكمي وكانت لديه بعض المعارف حول التربية، إذا يدرس مثلا موضوعا في مجال التربية ثم يفهم ذلك المجال ثم يكتفي بذلك المجال. لكن إن ناقشته في أمور أخرى، إن ناقشته في نظريات أعمق، في سوسيولوجيا يعني عامة، في يعني الأفكار السوسيولوجية الكلاسيكيين وغيرهم وتعمقت معه، يجد إشكالا في ذلك ولا يستطيع أن يناقش تفاصيل الأشياء. طبعا هذا يعني نابع من كون أن التكوين الذي نتلقاه في الجامعة هو تكوين فيه إشكاليات. يعني من بين الإشكاليات أنه الطالب لا يضبط النظرية ولا يضبط المنهج، ويقوم مباشرة بدراسة يعني المواضيع، ولا يضبط المفاهيم أيضا. يعني أنا أقول لكم إذا أردتم أن تضبطوا السوسيولوجيا تبدأوا بالنظرية. أول شيء النظرية. أعطيتكم مثالا لكتاب النظرية في علم الاجتماع المعاصر، وهناك كتب بهذا العنوان النظرية في علم الاجتماع. يعني هذه الكتب مهمة، وقد قرأت 3 منها ونشرتها أوديو على اليوتيوب، وهي موجودة على هذه المجموعة، ويمكنكم الذهاب إلى يعني قسم النظرية في علم الاجتماع لتبدأوا بقراءة الكتب. المسألة الثانية المناهج. هناك يعني منهجين معروفين، هناك مجموعة من المناهج، ولكن المنهجين المعروفين والسائدين هما المنهج الكمي والمنهج الكيفي. المنهج الكمي مرتبط بالسوسيولوجيا الوضعية، مرتبط بالمنهج الدوركهيمي، مرتبط بما يسمى بسوسيولوجيا التفسير، لا سوسيولوجي اكسبليكاتيف. لأن المنهج الكمي المقصود به هو الدراسة الموضوعية، أنك عندما يعني تواجه موضوعا ما تقوم بدراسة ذلك الموضوع بطريقة يعني ذلك المجال يعني الموضوع بطريقة موضوعية، وتستخدم يعني منهج كمي عن طريق استمارات أو إحصائيات موجودة. إذا كانت هناك استمارات قمت بها، إذا فأنت تأتي بالمعطيات الأولية، أنت من أن يبدع المعطيات. وإذا كانت المعطيات يعني تأتي بها عن طريق إحصائيات أخرى لم تقم بها تسمى معطيات ثانوية. إذن هذا المنهج الكمي إذن يرتبط بالسوسيولوجيا التفسيرية، لا سوسيولوجي إكسبليكاتيف، أو السوسيولوجيا الوضعانية، لا سوسيولوجي بوزيتيفيست، نقول عنها لا سوسيولوجي بوزيتيفيست إلى آخره. هذه هي السوسيولوجيا. لكن المنهج الكيفي مثلا، إذا ذهبنا إلى المنهج الكيفي فهو له يعني مسائل أخرى، يرتبط بنظريات أخرى يعني التي تعطي للإنسان قيمة أكبر وتعطي للذات قيمة أكبر. فمثلا المنهج الكيفي عندما تريد أن تدرس فهو بطبيعة الحال تستخدم الملاحظة المشاركة ولا غير المشاركة، وتستخدم أيضا المقابلات غير المقننة والمقننة. يجب أن نفرق بين المقابلات وبين الاستمارة. البعض لا يفرق بين الاستمارة والمقابلة، البعض حتى المقابلة والاستمارة عنده إشكال، لأنه الأسئلة التي يصوغها في المقابلة أحيانا تكون أسئلة استمارة، فيصوغها في المقابلة، فيذهب لكي يقوم بمقابلة مع شخص ما ويطرح عليه أسئلة الاستمارة وهي أسئلة مغلقة. الأسئلة التي يعني اختارها في المقابلة غير المقننة والشبه المقننة في إطار المنهج الكيفي تكون أسئلة عامة من قبيل ما رأيك في كذا. منذ قليل نشر أحد الإخوة يعني استمارة حول موضوع غش تجار. المشكل أن هذا الطالب أولا، وقبل سأعطيكم ملاحظات حول استمارته لكي نستفيد. الاستمارة التي طرحها هذا الطالب أولا طرح استمارة علينا ونحن لسنا تجارا، إذن هذا إشكال.
هذا إشكال أن مجموعة من الطلبة يقوم باستمارة معينة ويعطيها لأي شخص يملأها. غرضه هو ملء الاستمارة والقيام ببحث والانتهاء من البحث حتى ولو كان غشاشا. وهذه طريقة بصراحة طريقة يعني ليست علمية وطريقة خطيرة ويجب تفاديها، لأن البعض يقوم باستمارة ويعطيها لك أنت شخص غير معني ويقول لك املأها، جاوب، معليش ساعدني. كيف أساعدك أنا وأنا لست معنيا بهذا الأمر؟ أولا إذن هذا الشخص أراد أن يدرس مثلا الغش، ظاهرة الغش مثلا التجار. أولا. ثانيا أسئلته الاستمارة، أولا هناك مشكل، استمارته فيها مشكل أصلا، لأنه هو يريد أن يدرس تمثلات التجار حول الغش ويريد أن يكشف عن بعض ظواهر الغش، ويستعمل الاستمارة التي هي تقنية في المنهج الكمي وليس المنهج الكيفي. إذن أول شيء هو لا يجب عليه أن يستعمل الاستمارة لأنها تابعة إلى المنهج الكمي وليس إلى المنهج الكيفي. إذن عليه مثلا أن يستعمل المنهج الكيفي، وبمعنى أسئلة مفتوحة، مواضيع، نقاشات مثلا يقول. وثم مسألة الإشكال كذلك في استمارة هذا الشخص أنه يعني الإشكال أنه طرح أسئلة من قبيل متى، يعني هل سبق لك أن قمت بالغش؟ متى كنت تغش؟ يعني طرح أسئلة مباشرة وكأنه يقول لك أنا سوف أوجه الاستمارة إلى التجار الغشاشين. فهذا غير معقول. يعني تأتي وتقول لي أنت غشاش، سوف آتي وأسألك أنت كنت غشاش، إذن أجبني متى كنت تغش وما هي طرق غشك؟ هذه ليست سوسيولوجيا، هذه أسئلة بوليسية، أسئلة التحقيق. يجب أن نفرق بين الأسئلة السوسيولوجية وبين المقابلة السوسيولوجية والمقابلة البوليسية. المقابلة السوسيولوجية لها منهج، يعني عندما أختار الأسئلة في هذا الموضوع، موضوع الغش، سوف آتي بأسئلة عامة ولا يكون فيها تجريح للآخر، وأتحدث مع مجموعة من التجار وأطرح عليهم أسئلة عامة يعني ومفتوحة. مثلا ما رأيك في الغش، ظاهرة الغش كذا، ويبدأ يناقش معي ذلك الشخص وهو سيكشف لي، يعني التجار سيكشفون لي بعض الظواهر الخفية في نقاشاتهم دون أن أمس بكرامتهم ودون أن أتهمهم بالغش ودون أن أسألهم يعني أسئلة فيها تحقيق بوليسي. هذا فقط يعني أردت أن أعطي لكم مثالا. إذن أحبابي الكرام، سأرجع للحديث يعني الآن، هذا فقط كان مثالا لكي أعطي لكم مثالا يعني عن كلامي. سأرجع الآن للحديث، أقول لكم إذن السوسيولوجيا لكي تفهمها يجب أولا أن تقرأ. البعض لا يريد أن يقرأ ويريد أن يكون في نفس الوقت سوسيولوجيا. كيف يمكن لك أن تكون سوسيولوجيا وباحثا في العلوم الإنسانية وفي الفلسفة وغيره وأنت لا تقرأ؟ أنت يوميا لا تقرأ، ليس لك علاقة بالكتاب. إذا لم يكن لديك علاقة بالكتاب، علاقة يومية وتتعلم بشكل يومي، فأنت في الطريق الخطأ، وأنت في الموقع الخطأ، وأنت لست في السوسيولوجيا. أنت مجرد طالب يعني خبزي أتى للحصول على خبزة فقط، يعني لا علاقة لك بالسوسيولوجيا. إذا كنت تريد أن تكون سوسيولوجيا أو في الفلسفة أو غيرها من العلوم الإنسانية، يجب أن تقرأ بشكل يومي، يجب أن يكون لديك ورد يومي في القراءة. إذن القراءة اليومية هي التي ستمكنك من فهم السوسيولوجيا. إذن أحبابي الكرام، قلت لكم إذن نبدأ. بماذا نبدأ وقد سبق لي أن وضحت هذا الأمر. نبدأ بالنظريات السوسيولوجية. إذن أعطيت لكم مثالا لكتاب، وهناك أمثلة لكتب أخرى لا أتذكر يعني الكتاب بشكل دقيق، يمكنكم الرجوع إليها. إذن نبدأ بالنظريات السوسيولوجية، نفهمها. عندما نفهم النظريات السوسيولوجية وعلاقتها بالمنهج وعلاقة المنهج بالنظرية وغيرها، ستصبح السوسيولوجيا بالنسبة لنا سهلة، وسيصبح أي موضوع نريد أن ندرسه يصبح بالنسبة لنا ننظر إليه بمنظار سوسيولوجي، وتكون لدينا القدرة على يعني التفريق بين المناهج وأيهما يصلح لمجال ما إلى آخره. مثلا سأعطي لكم مثال، ظاهرة التسول. سأعطي لكم مثالا عن ظاهرة التسول. ظاهرة التسول هذه هذا مجال كبير جدا، يمكن أن أستخرج منه مثلا إشكالية. ظاهرة التسول يمكنني أن أدرسها مثلا فيها هناك عدة أشياء. مثلا ظاهرة التسول يمكن أن أدرسها بمنطق بنائي كمي. إذا أردت أن أدرس ظاهرة التسول بمنهج كمي، فهنا يجب أن أحصل على مجموعة من الأرقام،
يعني الأرقام، تلك الأرقام أحللها وأفسر الظاهرة الاجتماعية بظاهرة اجتماعية أخرى وفق المنهج الدوركيمي. إذا لاحظوا معي، ظاهرة التسول الآن ذكرتها لكم بمنطق كمي، يعني كمي، يعني أي في إطار تحليل البنائي وتحليل البنيات إلى آخره وتحليل المجتمع. كذلك يمكنني أن أدرس ظاهرة التسول بمنطق آخر بالمنهج الكيفي. مثلا يمكن أن أدرسها بمنطق يعني التفاعلية الرمزية، بمنطق التفاعل وملاحظة التفاعلات، بمعنى أنني يعني ألاحظ ومجموعة من المتسولين في الشارع وأكتب عنهم وألاحظهم وألاحظ تفاعلاتهم وحركاتهم وغيرها وكيف يتصرفون، والكلمات التي يستعملونها، يستعملها المتسولون، وطريقتهم في الحوار مع الناس وغيرها. إذا اتبعت هذا المنهج في دراسة ظاهرة التسول، فهنا أنا أستخدم المنهج الكيفي عن طريق الملاحظة، بمعنى أستعمل أدوات الأنثروبولوجيا. يعني المنهج الكيفي هو أصلا يعني دخل إلى السوسيولوجيا عن طريق الأنثروبولوجيا، لأن الذي طور المنهج الملاحظة ولا لا بارتيسيباسيون، المشاركة، إلى يعني لوبسيرفاسيون بارتيسيبونت، يعني الملاحظة المشاركة، وكذلك المقابلات، هو برونيسلاو مالينوفسكي. وبرونيسلاو مالينوفسكي هذا أنثروبولوجي. إذن مناهج الكيفية أخذناها عن طريق الأنثروبولوجيا. إذا لاحظوا، ظاهرة التسول يمكن أنا أن أدرسها بمنطق يعني في يعني ملاحظة، وبالتالي أحلل كما فعل إيرفين غوفمان عندما درس مجموعة من المؤسسات ومجموعة من الظواهر، درسها بمنطق التفاعل، كان يلاحظ تفاعلات الناس ويكتب عن تلك التفاعلات. ويمكنك أنت أن تفعل هذا الأمر مع ظاهرة التسول، وتتبع المتسولين وتبدأ تلاحظ يعني وتكتب، تلاحظ مجموعة من المتسولين وتكتب وتجمع معطيات. إذن هنا أنت في المنهج الكيفي. هناك طريقة أخرى مثلا يمكن أن أستعملها في إطار يعني دراسة التسول، وهي طريقة دراسة التمثلات. إذن عندما أدرس التمثلات، فمثلا سأخذ تمثل يعني الناس عن التسول. هنا في هذه تمثلات الناس يمكن أن أدرسها بطرق متعددة، إما بمنهج كيفي أو بمنهج كمي أو بالمنهجين معا، كيف ذلك؟ يعني بمنهج مختلط. مثلا إذا أردنا أن ندرس تمثلات الناس حول التسول، ماذا سأفعل؟ سأقوم بطرح مجموعة من الأسئلة حول التسول، أسئلة مفتوحة، وأخذ مجموعة من الناس في المجتمع المغربي، عينات يعني من المجتمع المغربي، تلك العينات فيها نساء، رجال، شباب، يعني مختلف الأعمار، ثم أناقش معهم ظاهرة التسول، وأحاول أن أفهم يعني آراءهم حول ظاهرة التسول إلى آخره، وحتى مستوياتهم الثقافية المختلفة وغيرها. إذن يعني هؤلاء الناس أحاول أن أستقي منهم آراءهم وما يقولونه. إذن هذا هو منهج ماكس فيبر هو الذي يقول لك يعني ما يقوله الناس، دراسة التمثلات. إذن طبعا هنا تمثلات الناس حول التسول أحيانا يعني أدرس الناس تمثلاتهم حول فعلهم، كما قام بذلك ماكس فيبر، أو كما قال ماكس فيبر، يعني أدرس تمثلات الناس حول فعلهم أو حول أفعال آخرين. يعني ليس بالضرورة أن أدرس تمثل الإنسان حول فعله هو، ممكن أن أدرس تمثل الشخص حول فعل آخر، بمعنى أنا لست متسولا، ولكن يعني مثلا بمعنى أن مجموعة من الناس ليسوا متسولين، لكن أخذ آراءهم حول التسول. إذن المنهج الكيفي ممكن يعني إذن مجموعة من الأسئلة، مقابلات إلى آخره، أخذ تلك المقابلات. طبعا المقابلة دائما تكون أسئلتها، المقابلة المقننة وغير المقننة تكون مباشرة، وتكون أسئلتها غالبا يعني أسئلة مفتوحة، ويكون فيها نقاش وليست مغلقة، ولا أتحكم فيها ولا أطرح أسئلة من قبيل هل تعتقد بأن التسول ظاهرة صحية أم لا؟ ثم يجيبني نعم أعتقد أو لا. لا، هذه ليس منهجا كيفيا. المنهج الكيفي ستقول له ما رأيك في التسول؟ سيتكلم، ثم تطرح سؤال فرعي، ثم كذا، ثم تناقش، ثم تطرح أسئلة. دائما تحاول أن تطرح أسئلة لتدفع الآخر لكي يتكلم ولكي يعبر عن رأيه وعن فكره. بعد أن تصل إلى مجموعة من المقابلات، ربما ستصل إلى ما يسمى بالتشبع. ما معنى التشبع؟ لا ساتوراسيون هو أنه تصل إلى مرحلة أنه الآراء تتشابه. يعني حتى مثلا عندما تصل إلى المقابلة رقم 20 أو 30، ربما بعد المقابلة 30، المقابلة 31 ستجد بأن الأفكار تتكرر، نفس الكلام يتكرر، نفس التمثلات تتكرر. هنا تتوقف، لأنك وصلت إلى مرحلة يعني التشبع.
إذا الآخرون لن يعطوا لك الجديد، وإنما نفس الأفكار سوف تتردد فتتوقف. إذا هذا منهج كيفي، هذا منهج كيفي. وهناك منهج كمي لدراسة التمثلات. كيف ذلك؟ المنهج الكمي مختلف عن المنهج الكيفي. المنهج الكمي تقوم بمجموعة من الفرضيات، يعني تلك الفرضيات إشكالية، فرضيات متغيرات وكذا، ثم تطرحها في إطار استمارة. تلك الاستمارة تكون فيها أسئلة مغلقة واضحة مبسطة، وتوزعها على عينة كبيرة. طبعا هناك طرق لاختيار العينة وغيرها، يمكنكم أن تبحثوا في المجموعة، قسم مناهج البحث، ستجدون يعني مجموعة من الأشياء حول المناهج الكمية، كيف اختيار العينة وغيرها، مجموعة من الكتب حول العينة. إذا مثلا تختار عينة مثلا 10,000 شخص أو 5,000 أو لست أدري. إذا ويعني هؤلاء سوف تقوم بتكميم تلك يعني النتائج. طبعا هناك الآن لوجيسيالات، برامج إلى آخره. هناك مجموعة من الطرق والتقنيات للاستفادة من المعطيات التي تأتي عن طريق الاستمارة وتتحول إلى معطيات رقمية، ثم بعد ذلك نحللها ونرتبها وكذا، ثم بعد ذلك نفسرها ونفسر الظاهرة الاجتماعية بظواهر اجتماعية. والذي يمارس المنهج الكمي هو يدخل في نطاق السوسيولوجيا الدوركيمية الوضعانية. الفرق بين يعني بين المنهج الكمي والمنهج الكيفي، مثلا سوف نبقى في التمثل، في تمثلات الناس لكي نفهم الفرق بين المنهج الكمي والمنهج الكيفي. سنبقى في التمثل حول ظاهرة التسول، تمثلات الناس حول ظاهرة التسول مثلا، سنبقى في هذا الموضوع لنفهم الفرق بينهما. الفرق بينهما هو أن المنهج الكيفي، وسوف أتحدث عن النقص الذي يعتري كل من المنهجين معا. سنأخذ مثلا المنهج الكمي عندما يريد أن يفهم تمثلات الناس حول التسول، حول ظاهرة التسول، فهو يبسط، لا يستطيع أن يدخل في التفاصيل، يذهب إلى الماكرو، إلى العموميات. من الصعب عليه أن يدخل في التفاصيل والحيثيات. إذن تنقصه التفاصيل، فهو لا يرى بالمجهر، لا يرى بالمسائل الميكروسكوبية. إذن يكون عنده نقص. نعم هو يستطيع أن يعمم، فيه يعني القدرة على التعميم. المنهج الكمي له القدرة على التعميم، لا جينيراليزاسيون ايتو، النتائج على المجتمع وغيرها، وتقريب الفهم الى اخره كعينة، ولكنه لا يدخل الى الحيثيات. اذا عنده نقص في هذا الجانب المنهج الكمي. المنهج الكيفي على العكس، المنهج الكيفي ياخذ المجهر ويدقق ويذهب يبحث عن التفاصيل. إذا المنهج الكيفي فيه التفاصيل والدقائق الأمور، لكن مشكلته عندما تقوم بحوار ومقابلات مع 20 شخص أو 30 أو 40، فأنت لا تستطيع تعميم تلك نتائج الدراسة على المجتمع. لا تستطيع أن تعممها، لأنك يعني حاورت وناقشت مع 20 شخص أو 30. من الصعب جدا أن تعمم تمثلات 40 يعني شخص، تعممها على المجتمع بأكمله. وبالتالي يكون هذا المنهج فيه هذا الضعف أنه لا تستطيع أن تعمم الدراسة وتخرج يعني تستنتج يعني خلاصات عامة حول المجتمع. إذن أحسن طريقة بالنسبة لي مثلا في هذا الموضوع هي الطريقة التي تجمع بين المنهجين الكمي والكيفي. تبدأ بمنهج كيفي، أسئلة مفتوحة، تدرس تدرس مثلا تمثلات الناس حول ظاهرة التسول، تأخذ تمثلات الناس وآرائهم حول ظاهرة التسول بتفاصيلها وبعمق إلى آخره. ثم بعد ذلك عن طريق تلك التفاصيل تستخرج فرضيات تبسطها في إطار استمارة، يعني توجه الاستمارة إلى عينة أكبر، ثم يعني بطبيعة الحال ستخرج بخلاصات من خلال تلك يعني العينة، ومن خلال يعني توجيه العينة على مستوى تكون العينة كبيرة جدا. وبعد ذلك يمكنك أن تجمع بين المعطيات التي استقيتها من المنهج الكيفي والمعطيات التي استقيتها من المنهج الكمي، وتقوم بتحليل المعطيات الكيفية والمعطيات الكمية، وهذا ما يسمى بالمنهج المختلط، لا ميثود ميكست، هذا يسمى بالمنهج المختلط. إذن فقط حاولت أن أعطي لكم مثالا لكيفية دراسة موضوع، ويمكنني أي موضوع شئتم يمكنني أن أدرسه بمنهج كيفي أو بمنهج كمي أو بمنهج مختلط، ويمكن أن أناقش معكم أي موضوع كان. البعض أحيانا يسألني اقترح علي موضوعا، ليس لأنني لا أتوفر على مواضيع، وإنما لا أرغب في أن أقترح المواضيع على الناس. أنت من يجب أن تفهم لكي تفكر بمنظار سوسيولوجي، لكي تقترح المواضيع، ولكي تكون لك القدرة على الرؤية السوسيولوجية. المجتمع
كله مواضيع مجتمع يمكنك أن تدرسه، يعني هناك مواضيع لا حصر لها، فقط يجب عليك أن تفهم. وإذا أردت أن تفهم يجب أن ترجع إلى النظريات كما أشرت في البداية، النظريات السوسيولوجية. إذن أعود وأقول، إذن علاقتي بالسوسيولوجيا كانت هي هذه العلاقة. في البداية لم أكن أعرفها بشكل جيد، قرأت بعض المواد من هنا وهناك لم أكن أعرفها، لكن منذ شهور عندما بدأت القراءة، إذن أول شيء القراءة المكثفة وقراءة مجموعة من الكتب، النقاشات دائما مع الناس، دائما نقاشات مستمرة ومتكررة، كذلك تسمح بتكوين المعرفة السوسيولوجية. إذن القراءة والنقاشات، هذه الأشياء سوف تسمح لك بفهم السوسيولوجيا العامة، فهم المنهج النظرية. بعد ذلك سوف يسهل عليك دراسة مواضيع في مجال التربية، في مجال السياسة، في مجال الاقتصاد، في أي مجالات شئت. والسلام عليكم، أترككم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.